عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله يا ربي تكونوا في خير وفي نعمة، إن شاء الله أياماتكم أسعد الأيامات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نهار جديد وفيديو جديد، إن شاء الله نقضي مع بعضنا وقت حلو. حبيباتي، اليوم عندي روتين في بيت زينوبة، عندي باش نعمل حويجه حلوة، وعندي شكون باش تجيب حذايا باش تنور لي دويرتي، ومناسبة تحفونا برشا برشا بالكتب من ربي باش نحاول نحتفل بالمناسبة اللي عندي اليوم. كيف ما شفتوا دخلت على بيت زينوبة، نحيتك الفراش direct للشريطة في الشمس، تتشمس الشميسة تهبل تهبل اليوم. لمحمد رسول الله. ونحيتك الوحدة المفروشة فوق الفرش، زادة الفرش نتاع زينوبة نحيته زاد هذاك direct الماكينة، وحليتك الشباك خليها تتهوى شوية، ونحيتك البيرو منه عندي شوية فروت فوق البيرو كيف ما شفتوا، فما عندها دبش مسخين، عندها زوز كبابتها زادة تمسخوا وهزيتهم باش تغسلوا. لمحمد رسول الله. والبيرو نتاعها باش نمسحولها ونشوف عندها شي حاجة زايدة حاجة ناقصة، ومسحت لها الغبرة من البيرو، ورجعت لها الادوات نتاعها، وكل عندها بارفاناتها و déodorant نتاعها يا محمد رسول الله، وكل الكتب والكرارس نتاعها رجعتهم في بلايصتهم. هكا هو لهنا بعد ما نفضت الفرش باش نفرشولها. شنو احوالكم البنات؟ يعطيكم الصحة على التعليقات الفيديو اللي فات، يرحم والديكم محلاكم ونورتوني. ونحب نرحب بمتتبعات جدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني زاد انتوما اللي خدوم، نقول لكم راكم متربعين في القلب، يعطيكم الصحة على دعمكم وعلى تشجيعكم ليا وعلى كلامكم الحلو، وتعليق على تعليق والله أثر فيا برشا، ونقعد ونرجع ونقول شو معناها ثم détails هكا يتعداو في الفيديو. نقول يا والله بالحق أنا ممكن ساعات والله ما نركزش، وهما بالحق كيف نرجع هكا الفيديو نلقاها بالرسمي الحكاية صارت. يعطيكم الصحة وتنبهوني على حاجات هكا ممكن أنا غافلة عليها. محلاكم والله يعطيكم الصحة ويرحم والديكم الناس الكل. لهنا كيف ما شفتم بعد ما فرشتك الفرش وبدلتك الغلاف المخدة زاد رجع حطيته فميكا، فرشت لها اللبدة البيضة، ومن بعد فرشت لها الدفاية ال rose. لمحمد رسول الله. وكا هو البنات. زاد جاني تعليق قالت لي نورا شبيك ما تحطش الكوفرتات اللي تغطى بيهم بنتك تخليهم فوق الفرش. والله كل مرة كيفاش، هاكا كل ما نقلق من حاجة هاكا نبدل، هاكا نخلي ساعات نخليها هكاك ساعات نحي، كل مرة وكيفاش انا والمخ اللي عندي. درت عليها قلت لكم حطيت صبيت فيها الماء، ماء وجافيل ومو هكا، وحكيتها كيف ما شفتوا طريف طريف. وبطبيعة ماذا بيا وقت نبدا نسيق في بيت زينوبه، كيما تعرفوا بيت زينوبه ضيقه ضيقه على الاخر، نبدا نسيس فك ال meuble نتاعها وكيما ال garde-robe والفرش كل تحسهم هكا في القاعة، معناها كل شيء قطرة الماء بحسابها. ما نصبش الماء براحتي كيما بيت لؤي قصيها. بيت زينوبه نبدا نسيس ونقول مانيش نسيس، بالاخص ال garde-robe منه للقاعه كيف ما شفتوا. بصراحة ال meuble اللي سقيه تبدا عاليين شوية، تنجم تلم تحته، تنجم تسيق، تنجم تجبد تحت شي حاجة هوكا تنجم تجبدهم. اما اللي منه للقاعه بصراحة اكبر غلطه عملتها كيف شريته بالحق. انا عندي كلشي ال garde-robe نتاع زينوبه هكاكا، وعندي الصاله ال marron هذيك اللي شريتهم منها للقاعه، فهمتوني؟ هذوك الغلطات اللي عملتهم في ال meuble كيف جيت نشري. هنا بعد ما شاحت البيته وهكا باش نفرش لها هذوك تشمس وامورهم ريقله، فرشت لها بيتتها. عندها هذوك كانوا في شريتك غلاف مخده، وعندها الشال نتاعها هذاك هكا باش نطويهم ونحطهم في المار. وكان تشوفوا زاد صورت عندي المارو اللي في بيت زينوبة فيه الملاح وفيه المخادد وفيه الدفايات وكل البدات وكليكا. صورت وركحت اموري سامحوني عملت فيه فيديو كامل. الله غالب البنات، جيت كالعادة والعواد باش نقص من التليفون هكا فيديوهات شوية، فسختهم الكل ليك. هذاك كي نقول لكم ضربت فيه جي ساعة ولا ساعة ونص كذبوني وانا نركح فيه ونميل في راسي. الله غالب في الاخر ما ظهرش، لعل فيها خير. لهنا جيت للكوجينه باش نعمل في كيكة عادية ما فيها حتى شيء، اما نحبوها نحن ديما، ماذا بينا هذه ما تنحاش من الدار، يحبها راجلي والاولاد يموتوا عليها، ماذا بيهم وقت الصباح ياخذوا كل مرسو نتاع الكيك ومع قهوة ويشربوا ويتعاو ويخرجوا على رواحهم. انا عملتها حاجة حويجه الليلة. وما نعرفش هكا بداني القريب ولا شنو، هكا نحس في روحي متقلقه ونحس في روحي مانيش عاديه. اعطيني في الفيديو هذا اعطيني نكمل القضية واعطيني في ساعة نكمل ونقعد، فهمتوني؟ هكا حطيت 8 كعبات عظم، حطيت كاس زيت، 2 كيسان زيت، وحطيت 2 كيسان حليب، حطيت 2 باكوات خميره، 2 باكوات سكر vanillé، ورشه ملح والفارينه والخميره. الخميره والفارينه غربلتهم مع بعضهم كيف ما هكاكا. حطيت يا محمد رسول الله 4 كيسان فارينه. وباش بعدين تشوفوا باش هكا نبدلها لونها شوية بشويه. عندي الشوكولاتة مرحيه، باش تشوفوا كيفاش هكا كالزينه هكا زعما من فوق باش نزينها. في بالي باش نعمل في الجنواز، في بالي باش نعمل هكا خبزه جاتو، اما ما نعرفش، حسيت روحي العشية مانيش عاديه، حسيت بروحي هكا كتفي ثقلت ولا كيفاش، و قراجمي بدات تحرق ولا كيف، ما نعرفش، هكا نحس بدو نتاع قريب، فهمتوني؟ لا محمد رسول الله. في بالي قلت باش نعمل في جنواز، في بالي باش نعمل حاجة هكا باهيه شويه، خاطر عندي مناسبة عزيزه على قلبي وعندي شكون جاية بحذايا. منها الله غالب قصيت على كل شيء، قلت نعمل كيكة وبالموجود هاو كان نحط وكا هو، فهمتوني البنات؟ باهي، بعد ما صبيت في ال moule الخليط، خديت مغيرفه شوكولاتة مرحيه وحطيتهم مع كل الطريفة اللي خليتها في الكروانه، فميكا نخلطهم بالباهي، ولقيتها هكا بدات بس شويه، زدت نكيته حليب باش ما تقعدش مع الوقت اللي نجي نقص بعدين تبدا هكا شيء يابس وشيء خفيف. لما حالة ونسيت يا البنات، قلت لكم والله غالب مشوا لي ببالي الفيديو هذا، ما عرفتش كيفاش صورته. قلت لكم نحس روحي مانيش عادية العشيه. وطيبتها وجات محلاش كان منها، اما الغالب راني ما صورتهاش من بعد ما طابت الكل، سامحوني الله غالب. عملتها معكم برشا مرات. هاكا شكون جات بحذايا نورتني. كنقول لكم اليوم شنو عندي اليوم. تفكرت في اخر لحظه، عيد ميلاد امي 17 جانفي، ان شاء الله كل عام هي حياة بخير، وان شاء الله يا ربي بطول العمر وربي يخليها لي. كلمت بالوقت والله في العشيه، ولو اني قلت لكم راه نعاود فيها ونعاود الكلمه، ولو اني نحس في كتافي ما عادش معناها في حاله وتروني ناشطة غاديك شويه، انا امام ناشطة روحي هكاك قدامها وكا هو. طيب، زاد شوية كريمه، حطيت الكيكه، حطيت شوية jus هكا، عملت عندي برقدان عصرته وشوية تاي، ويا ربي رضاك عملنا لها عيد ميلاد سعيد وغني لها شويه. لؤي ولدي هذاك وزينوبه. لا اله محمد رسول الله. جاتي تبيع في الدبش. قبل يظهرلي ب4 ايام خرجت انا وامي نشوفوا هكا منا ومنا، عجبتها الجبة هذيا، عجبتها على الاخر في البوتيك هكا هو. وصمناها وشفتها ميمتي وخرجنا على رواحنا، وما تفكرت اليوم العشية من بعد عملت الكيكه directe اختفت روحي ومشيت لجارتي هذه اللي قلت لكم فيها في الدبش، خديت لها الجبيبه هذيك، فرحت بها ما تصوروش. ولؤي وزينوبه خطفوا رواحهم، هبطوا وسط البلاد في نابل. خذا زينوبه خذت لها دبوس برفان، ولؤي ولدي خذا لها شركة محلاها فيها شو اسمه هي فيها كل الحوته هكا plaqué or هي محلاها. وراني الله غالب سامحوني يا البنات، راهو بالحق ما صورتش. ان شاء الله الفيديو الجاي نمشي بحذاها ونصورهم. قلت لكم عاد كيفاش قلت لها باش تجيب حذايا، قلت لها هي ما باش تجي العشيه، قلت لها يجي جاب حذايا، قالت لي لا بنيتي خليني هكا والدنيا باردة وكل حاجة هكا. قلت لها بعيش امي راني مريضه في حاله، وامي اذا كان قلت لها راني مريضه والله كيف تبدا في سابع نوم مسكنه تخطف روحها وتجي هكا هو. تلقاني ندور، قالت لي هاك لاباس عليك، قلت لها هكاك بالعاني باش تجي، وانا زعما باش نعمل هكاك الاحتفال صغير بالموجود يجود، مش الاحتفال احتفال، ما هكا حسستها اللي ما راني مانيش نسيتها. وقعدت تلوم عليا، قالت لي شنو ما قلتليش على راني نلبس بالباهي وراني عملت تصويرات بالباهي. قلت لها ميسالش، خلي حاجة كي تبدا على طبيعتها تجي احلى وفاوحه ونكهتها خير، فهمتوني؟ هكا هو. امسك لكن ما تشوف فيها تشوفك الشركة ولا شو اسمه الحوته ماهمش في بعضهم، او كنركب لها فيهم مش تشوفهم. فرحت بيهم ما تتصوروش قداش. دبوس البارفان تشوفوها تفشفش وتعاود منها هكا هو. فرحت بيهم بالباهي، ان شاء الله ربي يخليها لي وربي يعطيها على قد قلبها. وميمتي تعبت فينا برشا، نحنا مصلي يعني ب6 في ال6 صغار كنا، تعبت فينا اش كبرنا اش تعبت فينا برشا برشا، وكان ظروف مش هي، والحمد لله والشكر لله. ربي وخياتي ما شاء الله معناها يجريوا ليها والعينيها، غير هي تتكلم وغير هي تضحك بركة، كيف نراوها هي تضحك نحسوا الدنيا بكل تضحك. ومانيش نشكر في رواحنا ولا حاجة، والله كيف ما تشوفوني أنا هكا نضحك نلعب نفدلك وكل شيء، هذيك هي طبيعة زاد اخواتي كيفي ولا أكثر مني. وبالنسبة للتعب أنا أكثر وحدة في اخواتي تعبت مهمتي، مش تعبتها محبة نحب نتعبها ولا حاجة، لا حكم ربي. إن شاء الله تسامحني على كل فجعة فجعتها، على كل دمعة بكيتها على خاطري، على كل ليلة على ليلة تبات ساهرة تحت راسي، على كل شو نقول يا ربي. بلي باش نحكي، بلي باش نقول لكم أمي قداش تعذبت، تكذبوني توا أكثر وأكثر من 14 15 سنة بنتي متعذبة في جرتي. إن شاء الله تسامحني ونقولها ربي فضلك وربي يخليك تاج فوق راسي، والله لا يحرمني منك. الفيديو اللي اليوم فيه ان شاء الله يا رب يكون عجبكم. اللي اول مرة تشوف القناة تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. ما تنساوش تبارتاجيو لحبابكم واصحابكم، وما تنساوش هكا الجامات. ما بقى لي كنقول لكم تصبحوا على خير والى اللقاء، ان شاء الله نتقابلوا في فيديو الجاي. الى اللقاء، تصبحوا على خير.